نكمل في يلا. معاك نسخة من البحث ده اسمها نسخة أكيد من العربي؟ من العربي أكيد. العربي. العربي برضه؟ البحث اللي انت عملت اسلام خليك ماشي يقولك مفيش مشكلة. لا على فكرة عادي، لو على فكرة المادة سهلة، بحب جدا المادة سهلة وأنا بحبها جدا. عبارة بص يعني بتعلمك طريقة الكتابة، يعني أنا عايز مثلا أكتب كلمة مثلا لفظ مثلا هكتبها ازاي؟ ايه؟ هم في الإسلام درسوه هتبقى حرف اللام والار كده وبعد كده نعم. لا بصي في فتحة على اللام يعني الفتحة كده ازاي كده تقريبا صح؟ لام وبعد كده قا والالف المادة بتعمل كده. يبقى دي كتابة صوتية اسمها كتابة صوتية بس. كلام بصيرنا للبحث هو موجود عندنا، انا ما روحتش ولا اي حاجه من الترم الاولاني، كله في السكن. المره الجايه ان شاء الله يجي. اكيد اتفضلي. هقول الاول بقى. اسمعوا يلا. هقول الاول عشان اتلافى اخطاء الماضي. ايوه. मेरा पूरा नाम हज़ीर मोहम्मद है। हम दो बहनें और एक भाई हैं। मेरी की दरमियान बहन जिसका नाम शरूक है और शरूक है वो स्कूल हाई स्कूल में है और चुस्ता भाई और मेरा चुस्ता भाई जिसका नाम यहया है वो प्राइमरी स्कूल में है। मेरे वालिद साहब मुलाजिम है। मेरे वालिद साहब मुलाजिम है। मुलाजिमत कहते हैं और मुलाजिम है موظف। لا انا مش عايزه اقول ملازم ايه؟ انا عايزه اقول هو موظف ملازم اكتوبر مجازين ما ايوه عايزه اقول ده الموظف مجله اكتوبر. ماشي. मेरी वालिदा साहिबा घरेलू खातून है। عايزة اقول ايه تاني؟ مي دار السلام مي. انت على فكره ما قلتليش بتدرسي في جامعه ايه، ما قلتليش بتدرسي لغه ايه. انا ده موضوع. لا مي عين شمس يونيفرسيتي مي بريستي هو عايزة اقول الشغل. ماشي. مي شعبيه اردو او مي اردو زبان. مي اردو زبان بريستي هو. ايه؟ مي اردو زبان بريستي. بريستي؟ اي بريست معلمني فرق. لا مش بريستي. ليه بقى؟ اصل بصي دي حرف مركب. مش قلت لك انا ان انا بتلخبط ما بين المركب ومش مركب. ده حرف مركب ماشي. هو في نسبة هيك بس بسيطة، مش احنا قلنا في اول محاضرة تفتكري ان الحروف المركبة كلها تبقى بالششمي ماشي، وحرف الهي بيكون بسيط يبقى طرنا، يبقى طرتين طرطة فارسي هو ايه هيك فيها هيك هو تتشع مين تبالي هذه كشكول منها حاجة كده. لا سوري मेरा पूरा नाम सरिये मैं योला मेरा पूरा नाम सरी सलाह है। मैं शब्द में रहती हूँ नेकिस्तान हूँ। ماذا سأقول؟ मेरी उम्र 20 साल। मेरी उम्र 20 साल है। मेरी उम्र 20 साल है عشان العمر مؤنث ماشي. मैं शमसी यूनिवर्सिटी पढ़ती हूँ بأردو زبان بسنت لا نخليها بردي هو. لو عايزة تقولي بحب اللغة الأردية موجي
روزي أردو زبان مثلا هي، لأن مثلا طبعا احنا قلنا إن ده كده بيجي معانا الفعل أو المبتدأ في صورة المفعول، صح؟ شو؟ مالك حمزة بانش أفراد بانش أفراد بانش أفراد مش मेरे पास एक भाई और एक बहन بس؟ هو يعني طب انتوا 5 ازاي؟ मेरे पास عندي طب ماشي جميل، بتقولي انت 5 ماشي، هتقولي ميري، هتقولي مثلا عندي ميري او عايزه تقولي ميري بار، في فرق بين دي ودي ماشي، عشان بار دي معاها طريقين. خلاص ميري ايك، انت قلتي ايك ايه؟ भाई هاي مفيش فور ايك اهي تمام. نور شوتي اختي الصغرى. لا استنى، ده ضغط تركيبية ده. استنى بس نشوف التركيب بتاع مين ده، انا كان ايه؟ انا اللي شفته انا مثلا لا انا البنت الصغيرة. شوتي भाई ميت شوتي لاركين. मेरी انا البنت الصغيرة ميت شوتي لاركين. دي كافي هاي هو ده الشاب. تفضل اكيد. ميرا بين مشغول عصر ايه؟ ميرا ميرا مش مين، لان هنا الياء دي ياء مجهول، لو حضرتك سمعتها ميرا مش ميرا. ميرا ميرا نعم، الالف مفخمه في اللغه. ميرا نار مشغول عصر ايه مي أظهر يونيفرسيتي مي أظهر يونيفرسيتي مي فرتاه القلج. اللغات الترجمة مستخدمة، اللغات الترجمة بالعربي. لغات الترجمة؟ أنا بدرس في كلية اللغات الترجمة. أو عايز أقول مثلا أنا أدرس اللغة الأردية في جامعة الأزهر من أردو زبان أزهر يونيفرسيتي من فرتاه. مريخ خلبات صار أفراد أيوة أفراد بار مشتمل إيه؟ आपके बारे में क्या क्या काम मेरी बात आपका बारे أنا بقول لك بيعمل إيه؟ मेरी बात मुलाजिम है मेरी बात बांच बहारे मेरी बात बांच बहारे. سمعت النطق بانج مش بانج، بانج لأن دي حرف الشيء. ماشي؟ شوف عندك ايه تاني؟ أقرأ ايه؟ أنا في فعل لو أنا قلت لك أقرأ فيه يعني من أين تقول لي منوفية ما أقول لك أين تعيش؟ أنا عايز تفصيل الفعل المنوفية تمام؟ يلا يا منوفيين متمركزين هنا. في كافي هنا هو ده الشرط. تفضلي. मेरा नाम मरियम है। मैं यूनिवर्सिटी अजहर यूनिवर्सिटी पढ़ती हूँ. मैं أنا أدرس في جامعة الأزهر. मैं أزهر यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ. मैं यूनिवर्सिटी अजहर में पढ़ती हूँ. أنت أخذتيها تاني، قوليها تاني الجملة دي. मैं أيوة. अजहर यूनिवर्सिटी में पढ़ती हूँ. تمام. मैं उर्दू ज़बान पढ़ती हूँ. मेरा वालिद دايما لما تيجي تذكري والدك تذكري بالاحترام. मेरे वालिद صاحب का नाम क्या है? आपके वालिद साहिब का नाम क्या है? मेरा
والد محمود كرم है मेरा वालिद का नाम महमूद है मेरा वालिद محمود كرم है मेरा वालिद का नाम महमूद है اسم والدي محمود كرم محمود है जी मेरा वालिद دكتور है معاف ये डॉक्टर دكتور نص عايش بالأردن دكتور دكتور يعني الدال والتاء دكتور دكتور जी मेरी मैं एक لا मेरी बहन और भाई بتقول ايه ميري बहन عين ملعب بعد كده और और भाई هاي أنا عايز أقول عندي أخ وأخت لازم تقول ايه مفيش اور تقول ايه मेरी एक बहन और एक على فكره هي صح لو استخدمتي اور بس من الاصح مش تقول اور ايه بنتي فايت भाई मेरी बहन अगर यूनिवर्सिटी पढ़ती हूँ मेरी قولي تاني الجمله دي मेरी बहन जी अगर यूनिवर्सिटी पढ़ती है في مي أظن ورثت مي أختي بتدرس في جامعة الأزهر حاولي ما تنسيش التراكيب دي بيبقى بتيجي مع بعض في جامعة الأزهر هتغيري فيها إيه؟ بس أنت الجملة لو أنت قلتيها تبقى معناها أختي تدرس جامعة الأزهر صح كده؟ मेरी बहन अगर यूनिवर्सिटी में पढ़ती है जी عايزة أقول لأختي مثلا بالربا أخي هتبقى ميرا هاي هو مش عارف صراحة ثانوي يعني إيه بس هي لما تقولي في مثلا هاي سكول يبقى ميرا هاي سكول شفتوها؟ فهلا هاي هاي لا مذكر فهلا لما يجي واحد عادل صغير تاني ايه؟ هي أصلا كلمة إنجليزي اه هي كلمة انجليزي اوكي अब कहाँ रहते हैं आप कहाँ रहते हैं مركزي شوية في حكاية النقط ايه تاني الأمور؟ نعم كان في أفعال سيادتكم انت واخدة 22 فعل وانت واخدة 11 فعل انا مش ناسي وانت فاضلك 11 فعل طبعا مش احنا المحاضرة قبل كده قلت احنا المفروض نعمل تعارض المرة الجاية ايوه انا بقى اللي فهمته ان المرة الجاية حضرتك تقرا معانا الورقة الأولى دي وتفهمنا ايه فيها عشان كده انهي ورقة؟ اللي هي بتاعت التعارض ماشي لا بس كان في افعال لو تفتكر ان احنا خدنا في المحاضرة 22 فعل عارف ما قلتش كملوا؟ لا انا قلت كملوا على فكرة احنا خدنا زمن ايه المرة اللي فاتت؟ الحالة الاستمرارية احنا خدناش هنمر حل استمراري صح؟ يبقى احنا كنا المفروض نعملهم كنت انا كاتب ال 22 فعل هيتعملوا بالحل الاستمراري طبعا لما آية وإيمان قالوا لا كتير قلنا خلاص 11 و11 المرة الجاية فبالتالي انا قلت 11 المرة الجاية بس عموما هيفضلوا مكتوبين عندكم كده كده وهيتعملوا احنا كده كنا غايبين وخدناهم المرة اللي فاتت ايوه ما انا قلت لك عملت قد ايه؟ ما اعرفش اللي انا نقلتهم منك طيب عموما هنلاقيهم بس لما طبعا نرجع بقى لشغلنا الاساسي يلا اكتبوا ورايا 22 عملت 22 ايه الاجتهاد ده؟ ظروف ان شاء الله باخد ظروف ان شاء الله يعني فلاح اكتب قريتي والفلاح
زي أفواه وأهلها. مين شرطية تاني عشان تبقى شرطية بقى. نعم ضغوط وفية صور وزين أيوة نعم قبلين غرب ضالة جاطين بلد أيوة بلد غربا غاية और محمد بيشوف كده عشان
اكتب يا محمد شورت كده ماشي. ميكرو جلدي مي بجلي نعم بجلي لا بجلي يعني كحفرة طب ايه بالنسبه للبقى؟ كيف؟ اكتب جابيلكم خاموش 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 طيب يعني محمد جابيلكم مي أستين بيضاء واضحة فيهم ايه؟ لأن يمكن ليه أصلي مي أستين بيضاء واضحة خلاص؟ तुम के सामने 5 मिनट काफी है هنستخرجه كل واحد إجابة مجرور اسم متأثر أو أي كلمة متأثرة بأي حرف عامل. اكتب الحاجات دي عشان تستخرجها من الجملة من القطعة. الحاجات دي احنا بنعمل دلوقتي ولا تمام؟ هتقول كل واحد هيقول جملة بس لازم نطلعها الأول. يبقى نطلعها جار مجرور أول حاجة مثلا صفة وموصول جابوا مضروبة يعني طلع حاجات اللي بتتفجأ جار ومجرور صفة وموصول أي كلمة متأثرة بحرف العامل. وليه متأثرة؟ سبب طبعا فعل أفعال مصرفة. شوف هي مصرفة زمن إيه؟ مع مين؟ الأفعال مش موجودة في الجملة. مصرفة مع أنهي فعل؟ مع أنهي فاعل؟ الفعل بتاعها سيرف يعني 5 دقايق. فانكشن. حاجات سهلة عموما احنا بنراجع الحاجات اللي احنا خدناها بس كلها صح؟ مفيش حاجة يعني
كم؟ الحرف العالي. اي كلمه موصله بحرف عامل طبعا. قول لي موصلت ليه وعشان ايه. المقصود من القطعه ده يا جماعه ان احنا بنتدرب الحاجات دي كانت ليه وازاي وسببها، علشان انت لما تيجي تعملي الجمله دي يبقى انت عارفه انت عملت الجمله دي والكلمه دي وغيرتيها او على حصل التغييرات كلها ليه؟ ايه سببها؟ فبالتالي القطعه دي هتعرفنا ايه السبب اللي احنا بنقوله كل ده. يعني احنا خدناه حاجه ماشي والتطبيق حاجه ثانيه خالص. احنا خدنا يعتبر النظري او اللي احنا كتبناه عموما. احنا عايزين نطبق بقى الحاجات اللي بنطبق فيها امتى؟ قطع زي دي جمل هو ده التطبيق. جميل. جالديركم يلا نقطة ختم ايه؟ يلا هدير أول حاجة جر ومجرور شرقية سي جي أكمل باقي كل جر ومجرور. الجملة دي ايه؟ أنا بقى دي جملة اسمية. تمام. يلا ثاني الجملة الثانية. لا ده الشيعة جر ومجرور. أنا ما قلتش جنب، مش لازم جنب موضوع، أنا عايز حاجات المسطرة قدام كلها. إيه الجملة دي فيها إيه؟ إحنا قلنا هنمسك جملة وهنعرف إيه اللي فيها. الجملة دي فيها إيه؟ مش فيها تصريف، ما فيهاش جر ومجرور. ماشي. ما فيهاش جت ميرا ليه؟ أول حاجة سؤالي أنا بقى جت ميرا ليه؟ تمام. ما قلناش قبل ليه؟ لا هي ما فيهاش مين يعني. ما فيهاش مباحث مبتدأ، هي دي مبتدأ. تمام. بقول بخيل مش دي صفة موصوف. ما هو الفرسية ايه صفة موصوف. محمد جي ريجاو مي جي كده بقول الفرسية وسيلة جي هي دي تعتبر صفة موصوف علشان يعني هو بيقول لك وسيلة وسيلة ديت بس مش وسيلة جدا وسيلة خالص يعني مهم لا هو بقول وسيلة هي صفة موصوف. كمل. ميري نقطة صحيحة ميري بقول اتصال رهتين ايه اللي موجود في الجملة؟ الجملة بتاعت الدراما. طب ما تتكلم انا عايز تقول كل اللي فيه. طيب مريجاو هنا المريجاو مين؟ في قرية. تمام. الحرف العام اللي هو قدام النفس في اللون يبقى إذا أول حاجة هتقولها حرف العامل مين أثر على ضمير الملكية ميراء وحولانه إلى ميري. لازم توصل الأصل بتاعه. والأصل ميراء. ماشي بس تقول إيه؟ يعني حولت ميراء إلى ميري بسبب وجود حرف العامل. كمل. عارف ده اسمه موصوف اللي هو موصوف كتان اللي هي كلمات كتير. تمام. الاثنين هنا الحرف ماشي مصرف مع مع الايه مع الجمع اللي هو الايه فلاحين. تمام. يلا محمود. الوصول في شعب تبقى فكين. تمام. هم يعملوا الصباح وهم يعملون من الصباح حتى المساء.
ايه موجود في الجملة؟ كافيه السلطة مع مين؟ مع كتاب يعملون فين الفاعل؟ فين فاعل الجملة؟ مش دي جملة؟ فين فاعل الجملة؟ ايه؟ مع الظهر مع ضوء. مصطفى مع مين؟ اللي هو محمد ممكن تسيبه انت. مصطفى مع مين؟ ده أول حاجة قلتها. تزرع ايه؟ تمام، ايه تاني موجود في الجملة؟ اللي هو ايه؟ انا عايز تقول ايه تركيب على بعض. يبقى اذا اول جمله مجرور اهو. يبقى دي ثاني ايه؟ جمله مجرور. مريم بوتيه بوتيه تمام تمام كملي. بوتي من بور. يلا الحل المطلق مع الجمع المطلق مين؟ زميل يعني انت سايبه الجمله كلها وعملت الجمله كلها وسايبه فوق. يبقى اذا الجمع المذكر ايه؟ تمام. ايه؟ يلا عندك امكانيه تقولي كتاب خلاص ايه؟ تمام. جاب مجهول. ماشي. تمام. تمام. مش احترام على فكره، الكتاب دي كلمه مذكره شاذ، فبالتالي مذكره شاذ. لو كانت هي مفرده كتاب مع الفلاحين ماشي. طب هنا جبنا ارض ليه؟ تمام. مين اللي بيقول؟ تمام كده. يلا تفكير في جمل اللي في جمل مش فاهمه فيها حاجه. تمام كده. كملي. और रस में अपने घर वापस जाते हैं। रस में ذكر مجرور. تمام. अपने घर زميل كي وابني جت بريه علشان عايده على الفلاحين. تمام. هو الجمله دي. تمام. واپس جانا وجانا هي يعني يعاون الذهاب. يعني هو بيعاون الذهاب الى ايه؟ منازلهم في الدعوه من اللي بيطلب مصرفه حال مطلق مع اتصال اللي هي يبقى اذا الفعل عشان تحللي الفعل صح تقولي الفعل ضرب جرته من الفعل ضرب جر مصرف في زمن بالنص كده مصرف في زمن الحال المطلق مع الفاعل الجمع المذكر اتصال ومعناه فلاحين. تمام. خلاص كده. سالي. तीन गधा गाय और ऊंट है. تمام. किसान के पास सब लोग है. تمام. احنا هنبتدي نشوف الموضوع ايه انا مفيش تمام. محمد جمله بين اللي هو صور بين صور جدعاء اللي هو حمار غاية بقرة وقول اللي هو جمل. تمام. سؤال مطايع هو نعم يركب على هنا الصور الإنسان نشان الجمع صورة في زمن الحال مع الجمع اللي هو انا مش هنطق عايز تقول كله على بعض. تروح تقول معنى انك تحلل الفعل من فعل سؤال ولا مصرف في زمن الحال الاول مع الفاعل الجمع المذكر كتاب. طيب ما دام يلا. جار مجرور بعدين على جديد من الاصل جبر. ليه حولت الياء؟ أنا حولنا بسبب
الكلمة إلى الجمع لدخول الحق العمل عليه. تمام. يلا يا محمود. تمام. ليه أثرت في مرات حولت إلى إيه؟ تمام. دي جملة إيه؟ تمام. مريم. مي أبناء أو بسنت كتام. حل مطلق وبعدين في صفة موصوفة. بسان بهود بسان أحبه كثيرا. أنا مش مقتنعة إن هي صفة يعني إيه أحبه كثيرا أنا بحبه. أنا ضفت صفة كثيرة. الكلمة دي مش صفة عربي. مش صفة عربي. أنا أحبه. طب ثواني أنا أحبه. أنا أحبه كثيرا. جميلة جدا. وجميلة في من الصفتين. بقول صورة لكن جميلة جدا صفتين. ممكن نقول لها صفة صح؟ ممكن نقول لها صفة عموما. صفة عربية بين أو صفة. أيوة الصفات بتتعدد. أنا عايز أقول مثلا محمد جميل و حطها كلهم على بعض محمد في الآخر. قلنا أنا أحب وبقول صفة ولا مش صفة برضه؟ صفة. شوف فيها الصفات عندي فيها صفة. ماشي؟ يبقى دي الصفة موصوف دي حاجة. هنا جبنا عمال ايه؟ لا يبقى التحديد ده حقيقي. هو ده اللي احنا قلناه. امتى تستخدم ابنا؟ مش متكلم هو. انا بسأل سؤال واضح. سيبك من دي. امتى تستخدم ابنا؟ لما بيكون الأبناء متعلقة بالشيء المتكلم. المفروض تقول الشيء المملوك متعلق بالفاعل. الشيء المملوك متعلق ايه؟ تمام. يبقى اذا هنا جبنا ابنا عشان الفاعل بتاع مين؟ بتاع كلام. يلا. يمكن. الصيغ من مسكو وبيسموها الصيغ. خلاص؟ لا ده وقت ضمير المفعول. ماشي كده؟ طبعا ما خدناش الزمن ده. كفايه كده. في اي مشكله؟ طب استنى عند الجملة الأخيرة. مالها؟ هي لأني ولدت بها. ولدت بها. اتولدت فيها. هي يعني دي بقى هو الثانية والمين أو مش صح؟ الثانية بتاعت ايه؟ ده مش المفعول الجمع. بتاع ايه؟ بتاع ضمير ايه؟ فوق. لا ضمير او فوق. في مشكلة يا جماعة مثلا؟ تافهة صح؟ تافهة خالص صح؟ ايه؟ مجديد يعني كحرة. شوف لي حاجات صغيرة بس بتضيع. تأليف. يلا. لا مش عيب. يلا. لو ما قلتيش يبقى ما نجحتيش النظام. لا. واحنا قلنا بنراجع على كل حاجه. انا ماليش دعوه انا عايز جمله. ماشي. ده اول حاجه. وهحط زرع او حتى الناحيه الثانيه هتبقى ايه؟ ديار. ماشي. ماشي اوكي. ناخد بقى الفرق اللي هو اوكي. هو اضافه. ناخد اول حاجه عامله وبعدين تحط لها لا ثانيه بنت ايه بنت؟ لا ثانيه صوت كيس منين وبنت؟
تقول بس وعشان تسمع ليه؟ كيوبولو لا كنت بتكلم بصوت عالي. نيبولو نيبولو مراد بعد ما ناخد التركيب ايه؟ قولي انا عايز اسمع مين؟ اه تعرف تقول ايه؟ أبني ولا عادي بقى أبني شتشر بس بالضبط بقى هنمسكها دلوقتي هنخليها الحاجتين أختها تبقى بيان كي مش في حرف اضافه؟ ما أنا قلنا هعملها ماشي كي كي بيان خلاص يا عم شتشي هنغيرها تبقى شتشي تمام والله ما قلت لا هو أول. أنا نفس حاجة كملي كي بيان ماشي أوكي كي بيتها سوري بيتي عشان بيتي ماشي مفيش حاجة تتغير ماشي هنفرض الفعل كده فرصة هو او مؤنث فرصين ايه؟ لا بصي في الفرق بين مثلا ذكرنا وبيذكر ادي ده بيذكر صح؟ مثلا كذا ده فعلين صح؟ والاثنين يحب بس دي يحب الجمال وده يحب الاشخاص يعني مثلا انا عايز اقول انا احب عمل من أبناء الكرام مثلا كرتا هو يبقى إذا مثلا كرتا ذكرناها تستخدم إذا كان بتشتغل أو بتعبر عن إن هو الشيء دوت يكون جمال مش حقيقة مش عاطل غير عاطل أي حاجة غير عاطلة تستخدم وأي حاجة عاطلة تستخدم فيها إيه؟ شغل ده يريد أنا أريد أن أفعل إيه؟ لا مش ده غلط إن هو ده معنى فيه معناه يحب يرغب يجب يريد ماشي بس عمرها ما تقدير معنى يحب أظن أنت مش هتيجي جملة قد كده ما فيهاش يحب أصلا ما بيستخدمهاش عموما معظم استخدامه بيعتمد الأشخاص أو محبة كذا شو كذا هي دي الكلمات اللي بيستخدموها أظن أن كلنا بنسمع فيها بين صح؟ مش المضاف رقم 3 مش احنا خدنا حال مطلق خدنا الحال الاستمراري نخش على المضاف المضارع احنا زي ما قلنا اي مصدر في اللغه الانجليزيه بينتهي كده هنحذف منه النار ونضيف ليه مصرفه حسب الفاعل نعم وليه؟ يا راجل مريم الفتوى خطيب يبقى إذا المضارع بنحذف نار ونضيف ي مصرفة حسب الفعل هنجيب فعل جر مين يصرف معايا؟ مين يلا هم
تو تو آب نو می جاؤ हम जाए तो जाए तुम जाओ आप जाए वो क्या ليه حطينا همزة على الأمر هنا؟ في زمن المضارع وزمن المستقبل لو إذا كان بعد حذف نقط المصدرية، إذا كان الفعل ينتهي بألف أو واو، إذا كان الفعل ينتهي بألف أو واو بنضيف همزة على نبرة، أو إذا كان واو بنضيف همزة على الواو. صرفوا ده عندكم ليه كده؟ يلا هديل مين لكم هم هم لكي تو لكي توم لك طب ايه لك ليه كده أو كملي لغة لكي वो लिखे مريم ماشي احنا قلنا الروابط ده يعني افعال هنا مفيش روابط، مش هنحط حرف الايه. شوفي يعني مثلا الروابط الاساسيه هم هي هي هو هي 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 شلنا حرف الايه من كله كده وخدنا ايه الاخير أخذت كثير من القاعدة. تمام كده. مستقبل المستقبل زي المضارع بالظبط، يعني احنا جبنا الاثنين ورا بعض ليه؟ ماشي؟ لان هما مرتبطين ببعض. بمعنى ان احنا قلنا في المضارع بنحذف لا وبنضيف ي، ماشي؟ يعني نطقها ي، مش هنقول برزيل ي. انا في المستقبل هنضيف ي جار مصغر. في المستقبل هنضيف بمعنى احنا المضارع صرفنا الفعل المضارع صح، هنضيف له جار. طبعا جار دي عشان تحتاج الف لازم يبقى هنصرف ثم
يلا صلوا. ولا تبقى بس الاشكال؟ لا، ما هو الاثنين بالصراحه احنا مشينا ايه الصراحه فوق دي كل حاجه. ماشي، دي بتبقى حتى اعتمادات بتستخدمها في المفرد ده، بس مع بين الشكل ده. ايوه يا هو مع صوت. يبقى كده هو نفس تصريف المضارع. انا بقول لك صرف صونا طبعا معاك الافعال الماليه صح؟ هنتعاملوا على الزمنين جمل مش تصريف. وانت يا محمد بيه على فكره ما شفتش لكم اي افعال اللي هي مره واحده في 22 فعل اخذناهم ما شفتش منهم ولا جمله. انا مش عايز تصريف، انا عايز جمل. انا قلت لك افعال لا 22 فعل ب 22 جمله ما شفتهمش. انا ما شفتش غير هم اول افعال. لو رجعتهم عندك انا ما شفتش منك غير انا وقوتنا وتشلنا وديتنا وجانا وهنا وقالنا وذبنا ورهنا وقانا وذهبنا ومرة. دي انا شفتهم منك ماشي. الحاله الثانيه كانت في الحاله الاستمراريه. شكرا. كنت حاضر حاله استمراريه؟ مش فاكر بس خدناهم انت ما كنتش حاضر اول محاضره حاضر ثاني محاضره. تمام. تلاقي ما هو 22 فعل الرقم بيخد بيحسس الواحد انه ما خدش الارقام دي. لا انت قولي المحاضره. هم قالوا هم عدوهم على افعال كتير. طبعا ما كانش كتير اصلا عموما. بسم الله ما شاء الله يعني عملتيهم اهو. يا رب صح ان شاء الله. خليك واثق من نفسك. انا مش هتكون هنحاول نكتبه تاني ويتعملوا في المستقبل المضارع. يلا يا محمود صرف معايا صورة. يا صرف سيبك من اللي كتبته. مين؟ نطقها على بعض صويين جاي بتنطق النور بس برضه هو مش صوون بقى صوون جاي صوين جاي ماشي. يلا تو صويين لا تو صوون جاي. يلا هو وين ولا هو؟ واحد هي دي تصريفها كده. تبقى سوية تبقى ايه؟ تبقى كده؟ مين؟ سوية جي بو سوية غا بو سوية جي. يبقى إذن هو المستقبل هو معلوم يعني تعليم للمضارع، لأن أصلا هو بيستخدمه المضارع لما يكون في حاجة نسبة المستقبل في الجملة عشان كده دايما بنلاقي مستخدمين لو حال استمراري أنا رايح أنت بتعمل الحاجة دي دلوقتي. لو هو مثلا زي عندنا في المضارع بتاعنا بيستخدموه حال مطلق، والمضارع بتاعهم بيستخدموه في المستقبل. هم عندهم يعتبر ده اسم نوعين من المستقبل عندهم. تمام كده؟ في مشكلة في المستقبل المضارع؟ فاكرة لما بيبقى أسد بتاع ألف أو نار كنا بنحط إيه؟ يه؟ لا همزة على ظهر. بصي إذا كان الجملة دي إذا كان الفعل ده بعد حذف نار ينتهي بألف أو واو نضيف همزة على ظهر. والهمزة أصلا نطقها يه، عشان كده أنت اسمها يه. يعني إحنا ما نطقناش سوئين، لا سويين. إحنا قلنا إيه؟ سويين ما قلتش سوئين. لا عن دلوقتي استنى تصريف إيه؟ تصريف الحال الاستمرار والحال صح والله بتاع اللي أفعال كلها؟ لا بتاعنا كلها تبقى كلها اصلا زي ماشي كده خلاص. مش فاهم ما عملتش بلاش هنشوف هنحل اسرع ولا ايه؟ في عندها
يا مريم في المضارع في المستقبل بنضيف همزة على نبرة، بس الهمزة على نبرة في أي كلمات نطقها ياء. أي كلمة هتلاقي فيها همزة على نبرة نطقها ياء، عمرهم ما نطقوا همزة على نبرة ياء، نطقها ياء دايما. عشان كده أنت تسمعيها ياء اسمه ياء، فتفتكري إن هي ممكن تكون ياء صح؟ أصلا اللي أنت مش تعرفيه بقى لو جه يعني ياء ورا بعض، ياء ورا بعض لازم تعملوا واحد منهم همزة على نبرة. بنحول النقط عشان كده بنبص يعني مثلا هوريك على حاجه كي ليه ده اصلا يا ايه يا عادي اهي ويا ما يقول صح الاثنين اللي دخلوا على بعض اصلا ايه بس دول لو ده الاثنين دخلوا على بعض المره لو كان في الف او واو بنروح عاملين همزه على النبره او بنحط لو كان واو بنحط الهمزه عليه توم هي مصطلحات عندهم كده بس هي بتتحفظ كده في افعال اصلا لما تخش في الماضي هي مصرفها كده عافيه هم كانوا منهم كده ممكن اشوف مريم عمل واجب طبعا هذه خلاص انا بس فاكر ان انا قلت بس مش مشكله نقول فين من اول لا اللي قدام لا ارجع هي دي اللي قدامها بقى ناحيه ناحيه هتلاقي ممكن هنكتب ارجع صفحتين ارجع صفحه ليه هو مش حاجه ده وريني هات اقول لك اهو ايه الافعال الصفحه اللي وراها انا قلت الشمال الاثنين عربي طيب الجمله الاولى تقدر تقراها لي وتقول لي تقصد ايه بالعربي اتفضل وقتها مش وقتها مش دلوقتي وتيجي محاضرتها علشان انت بتطلع الاحداث نفس المجموعه الثانيه بتطلع في باب الاحداث ماشي انا هعرف لك الفرق وانا هعرف الفرق بينهم بحاجه بسيطه بس لما تيجي وقتها ما تستعجلش انا مش عايزك ما تنطش على حاجه علشان ما تضيعش اللي احنا خدناه انت فاهم بس انت ما خدتش بس من ناحيه اللازم والمتعدي اصلا الزمن اللي هو ده كله مش هياخد معانا محاضره وهتشوف وهتقول ان هو اسهل من التفاهم هاتي قول بالعربي بقى انا عايزه اقول ان عايزه حضرتك تقابل صديقي او صديقتي يبقى انا اريد لازم ترجميها للعربي احط الشهيه طبعا قبل انا اريد ماشي منك انا كنت اخو ثواني معلش غريب عني الو السلام عليكم يا فاطمه بصي انت عايزه تقولي انا اريد منك ان تقابل صديقي هنكتبها بالعربي انا اريد منك ان تقابل صديقي من اخو من غلط منك منكم عليكم عليك
مي أو سين أنا منك مش واصلة؟ تمام. طب انا قلت بس ان هو هو مفعول هنا اصلا مش زمن ماضي عشان تكون مفعول. انا اريد تمام مش انا اردت. تمام. ده زمن ايه؟ انت طالع عن القرار ما تستخدمش بالقدر. هي تصاحب الماضي بس ماشي. ولو جت في الجمله بمعنى ايه؟ تيجي في بعض الافعال حرف جر بمعنى ايه؟ انا عملت الفعاليه ليه؟ ما تستخدمش ليه؟ طبعا ما تستخدمش غير في الماضي بس. الماضي متعدي بس كمان. وهو نفس الكلام ما تستخدمش غير في الماضي مش كل الافعال بتاخدها. وبتستخدم في حرف جر ايه؟ كو تستخدم في حرف جر ايه؟ ده من هنا انا عايز اقول منك. طب انا عايز استقبلها وعايز اقول عليك. هي صح منك وعليك. هقولها ازاي؟ اكبر عليك. مش انا لو تفتكروا اول محاضره لما قلت لكم اكبر لازم هي عليك عليك او من الواجب عليك صح اكبر. وهي نفس الكلام منك سين. فهمت كده؟ يبقى اذا مي او سين انا منك صديقي هتقولي أبنادوس صديقي عشان كده فيها مؤنث أبناء. ما هو مفيش تي هنا بعد من صديقي تقول لي من صديقي يعني خارجين هنا من صديقي. انت حسيت ان انا عايز اقول حاجه بس لا هو مش انت عايز تقول كده؟ تمام. انا مش هحتاج مي أو تي أبنادوس بعد كده هنحط منها بعد كده لا شهر شهر هو أو تفضل. مثلا لما يكون فيها هلاك فعلا او يعني اريد دي قاعدة اسمها قاعدة أفعال مساعدة. اريد إيه؟ اريد ان تطابق هو ده اسمه فعل مساعد. الكلام مساعد في المصدر. طيب ماشي. هقولها لك أفضل عليك. طب يقول اللي هي مثلا ايه؟ أن لا تدر عن مثلا أنا أريد أن أكون مع أخي أو جدتي. أنا أريد أن أن أكون معك. أكون معك من كي صاد أكون بقى فرد المول. هنا هنا شخصين. أيوة هنا شخصان يعني أن أكون بيدي أن يكون مفهوم. خلاص كده انت فهمتي جميلة؟ فهمتي انت عايز تقول ايه؟ انت حطيتي أبقون دي حاجة ورحت عامله عملت أبناء قبلتش وحطيتي فين ايه بقى؟ ايه لازم فين؟ معناها هنا ايه؟ بالصديق. انا اريد بقى ان تقعد صديقي ان انت تتقابل بصديقي يعني مع صديقي هتحطي كده صح؟ لا انا مش حاطط فين هي كانت حاطه فين. طب ولا انت حطها ليه؟ ايه السبب؟ بالصديق. ما هي انت صديق. لا انا عايزك تكتبي بالترجمه اللي انت تكتبيها دي. انت عايز انا ما كتبتش عربي اصلا انا كتبت كده. لا بس لازم تحطي العربي قدامك. لازم تحطي العربي قدامك عشان تقدري تمشي عليه. لا طب ما هو من الجمله اللي انا شفتها دي مش مطلعه ان انت عايز تكتبي العربي. ما هو ده حلو بقى. ما هو ده حلو لما انت تحطي الجمله قدامك هتعرفي فين الفاعل. فاعل معناه ماشي وحاجات دي كلها. لازم تحددي قبل ما تعملي الجمله لازم تحددي الفعل والفعل عموما. بعد كده مشتركات عليه بس تكوني عارفه انت عايزه تقولي ايه بالعربي. يعني احنا بنكتب عربي اهو دي انت عايزه تقولي اللي انت كاتباه مش كده خلاص. أنا لو كانت تفضل مساعد قاعدة الأفعال المساعدة؟ هي مثال شبه لا هي أنا عايز أقول قاعدة الأفعال المساعدة كلها يعني الخمس ست أفعال هم كلهم على بعض لأنهم كلهم يعتبروا مرتبطين ببعض. إن شاء الله. والثالث بين الفعل الأخير والمشترك. عايزة إيه؟ قولي عايزة إيه؟ لا ما هو ده في الماضي زمن الماضي. كل حاجة بقى يعني مش حدش يستعجل والله مش هنطير احنا لسه قدامنا وقت.
هو الكوتش ده كان 12 محاضرة ودي الأول محاضرة الثانية دي الرابعة قولي كده انت قلت لي بقى الانبوب بالاسبوع ماشي قولي بقى دي كي سي نحط سي انا اشرب من الماء انا بقول لك سي في ترتيب دي انت عارفين دي تاني مره حتى واحنا شغالين برضه في جرو مرة نعم وده ايه معلش يا جماعه بيبقى انا كده اصلا انا بحب استخدمها قوي يبقى كده كله من تلاتين كله غلط هتعملوا ايه ممكن تمام التكنيك بقى اسهل بقى يعني انا عايز اذاكر كويس واضح ان في خلل في المذاكره اتفضل حضرتك ايه يعني دي اصلا استخدمش في الماضي بتاعنا بس وقبل ايه انا اقابل صديقي مين بنعرض سميل انا بقابل صديقي مفيش ليه ماشي وقبلها ما حاولتش ايه اللي هيحولها مين مظلومين خلصين كل الدول مريم اعمل جملة دي بس معي ثاني كملي انا مش عايز اعرف عليك هنا لا خليها في الحالة الثانية الحالة الثانية والحل الثماري ظهر هو او لازم تقولي طبعا هو ده ولا ايه حل مطلق لا انا هعمل الجمله مفيش حل ماشي خلاص يا محمود مين اضيف هيك صعب هذا انا شغال مع نعم اسمعوا لو سمحت لو سمحت احنا بنراجع الجمل ونكتب الجمل عشان نعملها مره واثنين وثلاثه مين مين
ولا انت تقول أبني؟ ما اعرفش انا والله، انا اللي هقول ولا انت؟ أبني وهاي كابيتا كابيتا كابيتي ماشي. كيتار كهربي هم كتبنا ده كله. قلنا يبقى كل رهيب. في خطأ في الجملة يا سالم؟ لا خطأ في الجملة نتيجة؟ هيبقى فيه برضه. تمام. شفتي أخطاء بسيطة بس تضيع. خلاص كده؟ ماشي كويس. شكرا. هي خيط أو مين هيشتغل؟ يلا يا محمد. أنا إيه؟ أنا أبحث عن قلم. يحصل لي إيه؟ تمام. بحاول أتذكر ولا إيه؟ لو كنت عامل الأفعال ده ما تنسيش. والله كنت عاملها. طب يلا. أنا فكرمك مين أو كلام أبحث عن قلم. عن بتاع بره ولا معرفش ولا بتسألني أنا والله. واضح إنك ما بتذاكرش. لا إيه؟ بس كمل دي. على فكرة أنت كده مش هتفيد. أنت كلامك ده مش هتفيد. لا أنا سامع. أنت كلامك ده مش هتفيد. كلامك ده مش هتفيد. عايز أقول ولا لا؟ أحسن له. كمل. حرف ده اللي هو يعني جوالتين يعني. ماشي. كمل. بلاش بلاش كرهان. انت ما اعرفش تحاول تقول ازاي. خديجة الجملة دي غلط؟ الجملة فيها غلط؟ تمام كده؟ خلاص؟ أخطاء بسيطة يا جماعة بس بتوجه ده. مريم صديقي يغني. أبناء جار. جملة فيها غلط ثاني؟ إيه؟ لا. هدير؟ تمام. هو اللي أنا ما قلتش مفيش فاعل. قلت صديقي يغني. طب احنا ليه حاسين انهم إيه؟ ليه هم معلش شفتي؟ كويس. تمام. عندي على حسب انت عايزاها. لو هي أصلا تبقى جاتا هتبقى أبنية تبقى جاتي. مؤنث هو مذكر. لو هي كلمة. في جملة برضه.
أنا أحطم منزله. يلا يا خبير. مش لازم تبقى يعني. لا مش تبقى يعني. منزله تيرا ماشي. نهاية أحطم تورنا. تيرا واضح إنك عايز تحفظ شيء. أنا بتقع بس هي اتحفظت بس بتقع. كملي. طور رهي هي هو أنا أحسن منزلة. إيه؟ عادي أنا هي عايز تسأل غير ملكية. أنا أقول أنا أحسن منزلة ولا منزلة؟ أنا قلت منزلة. منزلة ولا؟ صح. ماشي أنا عارف. تبقى أوسكار. أوسكار هو من فوق. تمام. طيران من فوق. منزلك منزلك. مريم أو خديجة أبي ضرب رسول ضرب أمر أبني كده أبني بصي أنا قلت أبي ضربني فبالتالي أنا هحط مجيء هو ضرب مين؟ ضرب مين أو أبي يضربني عشان يصرف في المضارع. ما ينفعش الموضوع. ماشي أنا لسه ما كملتش الجملة. ليه؟ أنا كامل الجملة عشان أشوف الناس الثانية. كملي. إيه؟ جملة صح يا حديث؟ مش مقتنعة بس مش عارفة مش مقتنعة بس مش عارفة طيب بصي أولا أبي ما قلتش أنا أبي يبقى هو إذن ده اللي قايم بالضبط صح؟ يبقى إذن هو الفاعل هتبقى ميرا ضالد أو لو عايز أبني احترام ميرين ضالد. ضرب مين؟ مين المفعول؟ موجين أو مشكو. مرة تبقى مرتان هي أو مرتين أو احترام. لكن لو استخدمت ليه استخدمي مرتين، استخدمت ميران استخدمي مرتان. هذه اللي وصلت؟ تمام. حاسس انها ما وصلتش. لا هو بس ده فاعل. مين اللي قام يعني مين المفعول؟ ده فعل منعكس واقع عليا اللي انا اللي بتكلم صح. بس انا بقول ايه؟ بابا انت بتقولي ايه؟ قولي كده بابا ضربته. بابا ضرب. مين اللي ضربك؟ مين اللي قام بالفعل؟ مين اللي وقع على الفعل؟ انا الفعل انعكس عليا. ايوه فهمتي؟ يبقى اذا من قام بالفعل هو الارض، يبقى اذا هو الفاعل. تمام. مين المفعول؟ انا اللي ضربت. تمام. وقعت اللي هو لا يضع الا اذا كان فعل التبرر بها على السؤال او الشيء مملوك فيضع على نفسه يعود على فاعل. يبقى أضنى ليعود على فاعل. إذا كان الشيء مولود دوت بيجي للفاعل.
يعني مثلا لو انا عايز اقول انا رأيت او انا ارى ابي يضربني. انا ارى ابي يضربني. مين هيعملها معايا؟ يلا. مين؟ ماشي ماشي والد او طاء اللي هو ايه؟ انا قلت ارى ابي ماشي. دي هتبقى جملة معلش يا جماعة، دي جملتين. انا ارى ابي يضربه، يبقى اول حاجة انا ارى ابي ايوه يبقى دي طاهون ماشي. اوسكار مرة حلو. نشوفهم صح؟ علشان دي يضربه بالكلية. ماشي هو يضربه. انا عايز اقول ايه؟ انا رأيت والدي وهو يضربه. هو تمام. هو اسكو ماشي خلاص ما عندناش ماشي. حد عنده استفسار في اي حاجه ثانيه؟ يعني تبقى أسكول اسكو. ده عملنا